نرحب لكل اللي انضموا لنا مرة ثانية، مستمرين معكم بعروض الجمال الكبرى. أنا سماح هلا عم بنضم لكم من ال booth الخاص بال social media، يعني نحن هلا معكم live على الانستا مثل ما عم نشوف هلا كثير من الناس اللي عم يتابعونا، وطبعا مقدمين عروض الجمال الكبرى لأول مرة. إذا أنتم عم تتابعونا طبعا معي ميسا وسارة بهي الفقرة. كمان حابة أقول لكل الأشخاص اللي عم يتابعونا لأول مرة بعروض الجمال الكبرى، نحن مقدمين تخفيضات على كافة منتجات الجمال بتوصل لغاية 50%، وما تنسوا هيدي العروض كمياتها جدا جدا محدودة، والأسعار المميزة اللي مقدمينها لفترة جدا محدودة. امتى بيخلص العرض؟ بيخلص مساء يوم الأحد. كرمال هيك إذا أنتم بدكم تستغلوا هالفرصة استغلوها مباشرة ومباشرة لعند ميسا، مباشرة لعندي لحتى أقول لهم خبرية كثير حلوة. مع كل عملية شراء بتحصلوا على هدية، طبعا هدية أكيدة. إذا كانت قيمة المشتريات لحتى 299 ريال سعودي بتحصلوا على هدية هي عبارة عن مجموعة من ماسكات الذهب مكونة من 5 ماسكات. أما إذا كانت المشتريات من بين 300 ل 599 ريال سعودي فأنتم بتحصلوا على هدية كمان قيمة من بوردو، بتحصلوا على perfume و deodorant بنفس الوقت. وإذا كانت قيمة مشترياتكم أكثر من 600 ريال سعودي بتحصلوا على blow dryer أو سشوار من ام جوي. وما تنسوا إذا مثلا حابين إن أنتم تنوعوا تاخذوا شيء من مطبخ وشيء من فئة التجميل، فيكم إن أنتم تنوعوا، مش شرط بس منتجات ال beauty، بس أكيد هدية مع كل عملية شراء. مزبوط، تاخذوا هدية مع كل عملية شراء. وما تنسوا كمان تتابعونا على كل فقراتنا أو كل ال platforms تبعونا على ال social media، فيسبوك، تويتر، انستغرام، وحتى سناب شات مع ميمي لحتى تعرفكم على كل عروضنا وحتى تجاوب على أسئلتكم كمان، وتجاوب أكيد على أسئلتكم وتفرجيكم هيك ال offices تاعول ستريس TV. بهيدي الفقرة رح نتعرف نحن على عرض كثير مميز، وهو رائع. موضوع إذا بدنا نقول بهم كل سيدة، وصار هلا بهالوقت بهم كل رجل. صحيح، نحن اليوم نحكي عن مشكلة الشعر. كمان نحن بنعرف رجال كثير توجهوا لحتى مثلا يحددوا الدقن، يشيلوا الشعر، أحيانا بيكون غير مرغوب فيه، بيكون كمية كثير زيادة. نحن اليوم عم نقدم من brand جدا شهير من بيبي ليس، عم نقدم IPL اللي هو بيشتغل بتقنية الومضات الضوئية لحتى يخلصنا من مشكلة الشعر. والحلو بالموضوع انه هو فينا نستخدمه لكل الجسم صار، يعني رجال سيدات، وكمان فينا نستخدمه للاماكن الحساسة بكل سهولة. والحلو بهيدا الفقرة انه جاي لكم هيدا المنتج من ماركة رائدة بيبي ليس، جاي لكم بالسعر تنافسي. ما تنسوا عروض الجمال الكبرى على ستريس TV، حسم 50% لاول مرة على كل المنتجات اللي عم بيتم عرضها. السعر اللي انتم بتشوفوه هو 949 ريال سعودي بعد الحسم 50%. وهيدا ما كل شيء ميثا، بيحصلوا كمان على هيدي عملية، مع هيدي عملية الشراء على عنا هون shaver او razor، مكنه خاصة للحلاقه، وكمان على هيدا هيك الكف اللي كثير حلو. صح. اللي كمان هيك الاكسسوارز اللي معبايه بقلبه قد ايه كثير مميزة. صحيح. واكيد لانه نحن عم نحكي على منتج بتفوق قيمته ال 600 درهم، بيحصلوا كمان على الهدية الثالثة اللي موجودة أكيد معنا. اكيد طبعا. هلا مباشرة خلينا ننتقل لهيدا الفيديو ونتعرف اكثر على بيبي ليس IPL. تخلصي من الشعر الغير مرغوب فيه مع جهاز هوم لايت من بيبي ليس بتقنية النبض الضوئي المكثف. تقنية متطورة ونتائج مثبتة. للرجال والسيدات. سريع وسهل. شعر أقل بنسبة 90%. قومي بتنزيل التطبيق. بشرة ناعمة لمدة أطول مع جهاز هوم لايت من بيبي ليس. مثل ما شفتوا منتج جاي لكم من شركة جدا رائدة وهي بيبي ليس. خلونا كمان نتعرف من جديد لكل الاشخاص اللي انضموا لنا هلا شو عم نقدم لكم. عم نقدم لكم الجهاز اللي موجود معنا، مرفق معه اكيد كل المحتويات اللازمة سواء كانت من الفرشايه او ال charger، هيدي ال pouch اللي كثير حلوة. ومع هيدي العملية الشراء الحسم جاي لكم مثل ما عم نشوف ال sale 50%، سعر تنافسي 949 ريال سعودي بس. وبس. ومع هيدا العرض بتحصلوا انتم على هديتين، اول هديه وهي مكنه للحلاقه وكمان من ماركة جدا رائدة، وكمان هون عم نحكي بيبيليس، وعم نحكي هون على كف للاكسسوارز كمان كثير حلو. عن جد عرض كثير كثير حلو. خليني اخبركم انه مع كل عملية شراء بتحصلوا على هديه. في سؤال؟ في عم بيجونا كمان هن عم بيسالوا انه شو هي عروض الجمال الكبرى، يعني هي بدنا يرجعوا بس تاكدوا لنا عليها. عروض الجمال الكبرى هي بتكون عروض رح تبلش يوم الجمعة، من يوم الجمعة ليوم الاحد، رح الجمعة الجاية، الجمعة الجاية للاحد. فانتم هلا عم تاخذوا هيك peek وفكره على العروض اللي عم نقدمها، لكن هي actually رح تطلع live على التلفزيون ورح تصير active يوم الجمعة للاحد، 50% discount على كل منتجات الجمال. وعلى فكرة المنتج اللي نحن عم نحكي عنه هلا منتج عن جد نتائجه رائعة ساره. أكيد. ورح نشوف هلا النتائج قبل وبعد لاستخدام بيبيليس IPL. عم نحكي عن تخفيف الشعر اللي موجود بالجسم 90% فقط في 8 جلسات. كمان ما ننسى انه هو في 300,000 نبضه، مناسب للرجال والسيدات. ال brand نفسه قديش نحن بنثق في ال brand لما بنقول بيبيليس. اكيد طبعا، وهيدا الشيء مما بيخلي كمان يكون عند ثقة لاي شخص بعد مش متشجع لحتى يجرب تقنية ال IPL. هون بيكون في تشجيع اكثر لما بتكون من شركة جدا رائدة. ورح نشوف هون تفاصيل اكثر على هيدا الجهاز. طبعا نحن عم نحكي عن 90% تخلص من الشعر ب8 جلسات. وكمان ما ننسى انه نحن هون ما عندنا ما بناخذ وقت كثير ساره في الجلسة. رح نلاقي انه مثلا الوجه بياخذ دقيقة. صح. واستخدامه جدا سهل. رح نشوف الموديل هلا مع بعض قديش انه استخدامه سهل. شايفه كيف هو على فكرة تصميمه نفس تصميم المسدس، بيشتغل بتقنية الومضات الضوئية. فينا نستخدمه يا بالاستخدام المتصل، اذا ضغطنا على الزر لفترة طويلة بيكون عندنا نبضات متصلة، بينما لو عملنا هيك ضربه ضربه على الزر رح يعطينا نبضات منفصلة. النبضات المنفصلة دائما بنسويها للاماكن الحساسة، والنبضات المتصلة بنسويها يعني لاماكن كبيرة بالجسم. والحلو كمان ان في هيدا ال chart بخلف الجهاز، بنقدر نعرف اذا كان نوع بشرتنا او لون بشرتنا مناسب للاستخدام من ال IPL. في جهاز في جهاز في سؤال في سؤال كم ومضة ضوئية بهيدا؟ 300,000 ومضة ضوئية في جهاز ال IPL من بيبيليس اللي نحن مقدمينه بسعر 949. كمان كانوا عم يسالونا عن ال brush اللي قبل شوي قدمناها، انه هن كثير عم يتصلوا عم يقولوا مو متوفرة، بس طبعا نحن من يوم الجمعة المقبلة يوم الجمعة ان شاء الله كل المنتجات اللي نحن عم نقدمها اليوم رح تكون متوفرة معكم من يوم الجمعة ليوم الاحد. واكيد لانه عم نحكي على جهاز للاستخدام بالمنزلة، فاكيد في ارشادات لازم نحن نتبعها. صحيح. ومن اهم الاشياء انه نحن نعرف اي درجه لون بشره بنقدر هيدا الجهاز يكون فعال عليها. مثل ما عم بنشوف كل الوان البشرة ما عدا اللي بتكون شديدة السمار ما فينا نحن نستخدم هيدا المنتج. وكمان بنشوف نتائج وايضا طريقه استخدام. صحيح. سهلة بتتبعوها بخطوات كثير بسيطة لحتى تتخلصوا من مشكلة دائمة كانت عندنا. هون كمان عم نشوف الاماكن الحساسة، انه عندنا نحن راس خاص للاماكن الحساسة بيساعدنا لحتى نروح على انحناءات معينة من الجسم، مما بخلينا نوصل لفعاليه اكبر بوقت قصير. وهون طبعا شايفين النتائج اللي عم نحكي عنها، نتائج 90% شعر اقل في 8 جلسات فقط. طريقه الاستخدام كل اسبوعين بنعمل جلسه لمدة 4 جلسات، وبعدين بتصير نعمل جلسه واحدة فقط بالشهر. وحتى الرجال هون عم نشوف ان هم بيستخدموه بكل رياحه. هون استضفنا الشاب بالحلقة السابقة وكان عم يستخدم الجهاز بكل سهولة. العرض اللي عم نقدمه اليوم عرض جدا مميز، بيبيليس IPL. فيكم تتخيلوا اليوم صار متوفر لكم بعروض الجمال الكبرى 50% خصم. بيبيليس IPL مع كل مرفقاته فقط ب 949 ريال سعودي، وهديه مع كل عملية شراء. وايضا تحصلوا على هديه مع بيبيليس وهي عبارة عن ال shaver والكف. راجعين لكم بعد ال break. احصلي على ماسك الذهب عند الشراء بقيمة أقل من 300 ريال سعودي، أو طقم العطر عند الشراء بقيمة 300 إلى 599 ريال سعودي، أو مجفف الشعر عند الشراء بقيمة 600 ريال سعودي أو أكثر. هذه الهدايا سارية فقط خلال عروض الجمال الكبرى. اتصلي الآن بالرقم المرادف لبلدك واحصلي على هدياتك المجانية. بنرحب فيكم مرة ثانية بفقرة خاصة بالجمال ضمن عروض الجمال الكبرى. طبعا كان عندنا الفقرة الأولى وهلا بنرجع بننضم لكم الفقرة الثانية. مثل ما لكم شايفين أنا مستلمة الموبايل تبع ال social media، إذا عندكم أي أسئلة عن عروض الجمال الكبرى أو عن المنتجات اللي نحن مقدمينها فنحن جاهزين للإجابة. كمان الحلو إنه نحن بعروض الجمال الكبرى عم نقدم لكم تخفيضات بتوصل لغاية 50% على كافة المنتجات. مو بس هيك، في كثير من الهدايا اللي عم تشوفوها قدامكم طبعا بتختلف حسب قيمة الشراء اللي حتعملوها، منها ماسكات الذهب، معنا ايضا بارفان وال déodorant، وايضا عندنا مصفف الشعر لفوق 600 ريال سعودي وهو سشوار من ماركة ام جوي. ومباشرة بدنا نروح لعنا ميوسة. ساره، خلصت الخبريات الحلوة، ما خلت لي احكي شيء. كمان ما تنسوا تتابعونا على كل مواقع التواصل الاجتماعي الخاصة بسيتروس TV، اكيد موقعنا الالكتروني citrustv.com، ارقامنا طبعا كلياتها رح تكون ظاهره اسفل الشاشة. كمان اللي بتابعونا بال social media ارقامنا رح تكون موجودة بال bio تبع الانستغرام، اذا فيكم تطلبوا كل منتجاتنا، رقم الواتساب الخاص بسيتروس TV. كمان اليوم العرض تبعنا جدا جدا رائع. ساره خبرينا العرض. اكيد هون نحن اليوم بهيدي الفقرة عم نقدم لكم عرض مميز لمشكلة هي بتواجه كل رجل وايضا سيدة، وهي مشكلة الشعر الزائد. من خلال الجهاز اللي عم نقدم لكم اياه بيبي ليس اللي بيعتمد على تقنية ال IPL، فيكم تتخلصوا تماما من هيدي المشكلة وهي تقنية الومضات الضوئية. العرض اللي عم نقدمه لكم ضمن العروض الجمال الكبرى على سيتروس TV حسم 50%، ولاول مرة عم بيتم هيدا الشيء. عم بتلاقوا انتم منتج ال IPL من بيبي ليس ب 994 ريال سعودي. هيدا مش كل شيء، مع هيدي العملية الشراء بتحصلوا انتم على هديتين. اول هديه وهي مكنه حلاقه او razor من بيبي ليس، وايضا على كف كثير مميز من هيك الاكسسوار الحلو للسيدة، وهديه مع كل عملية شراء. وهلا خلينا نتعرف على بيبي ليس IPL من خلال هيدا الفيديو. راجعين لكم احنا اكيد وال social media. تخلصي من الشعر الغير مرغوب فيه مع جهاز هوم لايت من بيبي ليس بتقنية النبض الضوئي المكثف. تقنية متطورة ونتائج مثبتة. للرجال والسيدات، سريع وسهل. شعر أقل بنسبة 90%. قومي بتنزيل التطبيق. بشرة ناعمة لمدة أطول مع جهاز هوم لايت من بيبي ليس. مثل ما تعرفنا هلا على المنتج بالتفصيل، خلينا نعرفكم على الاشياء اللي انتم بتحصلوا عليها. مثل ما شفتوا هيدا هو الجهاز جاي لكم من ماركة رائدة، بنرجع بنذكركم بيبي ليس، مع كل المحتويات اللي موجودة من الفرشاي، ال charger، كتيب بالمعلومات كلها، مع هيدي ال pouch كمان اللي كثير مهضومة، جاي لكم بحسم 50% لاول مرة ضمن عروض الجمال الكبرى على سيتروس TV، 949 ريال سعودي بس. وهيدا ما كل شيء، بتحصلوا كمان انتم مع هيدا المنتج على هديتين. اول هديه جاي لكم وهي مكنه الحلاقة كمان من ماركة بيبي ليس، وعندنا كمان هيدا الكف اللي هيك في بقلبه beads كثير حلوين، وعم نشوف انه هيدي ال accessory كثير هلا على الموضة، بتحصلوا عليها كمان انتم مجانا، وكمان ضمن هديه جاي لكم من عروض الجمال الكبرى. اكيد خلينا نخبركم ان هيدي العروض مستمرة معكم من يوم الجمعة ليوم الاحد منتصف الليل، بعدين رح يرجع السعر للسعر الاصلي، so ما ضيع عليكم فرصة الحصول. تخيلوا بيبي ليس IPL مع هدايا فقط 50% discount، يعني هيدي فرصة ما بتتعوض. مزبوط. لهيك وحتى على فكرة رح نشوف مع بعض النتائج لحتى تعرفوا قديش النتائج اللي رح تحصلوا عليها مع بيبي ليس IPL. تخلص تام من مشكلة الشعر 90% فقط في 8 جلسات، استخدامه جدا جدا سهل، مناسب للرجال والسيدات، فينا نستخدمه لكل الجسم، للاماكن الحساسة، وكمان موجودين معكم لحتى نجاوب اسئلتكم على ال social media. اكيد. وهلا فينا نكون كمان عم نعطيكم تفاصيل اكثر على استخدام هيدا الجهاز، قد ايه هو كثير سهل، قد ايه الاوقات اللي انتم بتقضوها على الجهاز كمان كثير قليله. مثل ما عم نشوف هون عندنا منطقة الوجه دقيقة واحدة، منطقة الاجر كلياتها 10 دقائق، وصولا للظهر 5 دقائق للرجال. فاذا هون عم نحكي نحن على وقت كثير قليل، على ضمان كثير عالية للنتائج، وكمان مثل ما قلتي انت طريقه استخدامه كثير سهلة، بنشوفها كمان مع رح نشوفها هلا. اول شيء على فكرة خليني اخبرك استخدامه جدا سهل، لانه السطح تبعه كبير 3 سم، فبيغطي مساحة كبيرة من الجلد. غير هيك في عندنا هيدا ال chart اللي بيبين علينا اذا بيبين لنا اذا كان لون بشرتها مناسب. انا هيدا ال chart كثير بحسه مهم. ايه اكيد، لانه اذا كان موجود بالكتيب احيانا بتضيعي. مزبوط. فما بتعرفي. هون already مرفق بالجهاز، وبعدين حسب اللون تبع البشرة بنحط ال level حسب ما هو مذكور على ال chart، وبعدين بنستخدم الجهاز يا بطريقة الومضات المتصلة للاماكن الكبيرة او الومضات المنفصلة للاماكن الصغيرة. والحلو للرجال والسيدات ومناسب لكل الاعمار. صح. وكمان فينا نشوف مع العروض الجمال الكبرى على ستروس TV انه عم نقدم لكم نحن هيدا المنتج بحسم 50%. لاول مرة عم نقدم لكم منتجات الجمال اللي لقت نجاحات كثير كبيرة على ستروس TV مع حسم 50%. شغله كمان كثير مهمة لفتت يعني حكيتها هلا ميثا، اللي هي لاي نوع بشره لازم نحن نتاكد انه هيدا الجهاز بيعطينا الفعالية. بنشوف نحن وياكم انه انواع ودرجات كثير مختلفة من البشرة، ما عدا وصولا للبشره اللي بتكون شديدة الاسمرار، لانه ال IPL او الموضات الضوئية ما بتقدر. صحيح. تحدد بصيله الشعر. صحيح. وهلا مباشرة رح ننتقل معكم ونشوف النتائج اللي رح تحصلوا عليها مع بيبي ليس IPL. طبعا الاستخدام بدي ارجع اذكركم ان احنا بنستخدمه مرة كل اسبوعين اول 4 جلسات، وبعدين بنعمل جلسه كل شهر. نتائج مضمونه، brand جدا شهير، خصم 50%، عروض تنتهي يوم الاحد 50%. أنا اشتريت كل شيء. خلونا هلا نشوف العرض ونرجع لكل الأشخاص اللي انضموا لنا بهالثانية. عم نقدم لكم عروض الجمال الكبرى على ستروس TV. هيدا العرض هو بهيدي الفقرة مختص ل IPL بيبي ليس، وهو الجهاز اللي بيعتمد على الومضات الضوئية، بيساعدنا لنتخلص من الشعر الزائد مع كل المرفقات، مع هيدي ال pouch جاي لكم بحسم 50%، 949 ريال سعودي، مع هديتين ميثا. أول هدية وهي ال razor، وثاني هديه وهو كف الاكسسوارز. عندنا سؤال. طبعا في سؤال له علاقة بالجمال، وهو عندكم ميك اب جديد طالع على ستروس؟ وانا بعرف انه في، مشان هيك انا كثير excited. عندنا ماكس فاكتور، عندنا ريفلون، عندنا ماك، عندنا كثير من المنتجات رح تشوفوها كمان بعروض الجمال الكبرى، بس هيك استنونا. طب فيكي بس ترجعي تذكريهم امتى العروض حتبلش؟ الجمعة رح تبلش الجمعة وتنتهي يوم الاحد منتصف الليل، لهيك اي منتج يعجبكم حطوا عينكم علينا لانه احتمال يخلص بسرعة. طيب ماشي، شكرا. وهلا وصلنا معكم لنهاية هذه الفقرة من عروض الجمال الكبرى. اكيد بنلاقيكم بفقرات جاية، اتصلوا فينا على الارقام الظاهرة قدامكم، وما تنسوا ابدا تذكروا رقم المنتج. احصلي على ماسك الذهب عند الشراء بقيمة أقل من 300 ريال سعودي، أو طقم العطر عند الشراء بقيمة 300 إلى 599 ريال سعودي، أو مجفف الشعر عند الشراء بقيمة 600 ريال سعودي أو أكثر. هذه الهدايا سارية فقط خلال عروض الجمال الكبرى. اتصلي الآن بالرقم المرادف لبلدك واحصلي على هدياتك المجانية.